موظفوك ليسوا أعظم أصولك، إنهم ليسوا ملكك وليسوا أصولا، هم ابن أو ابنة شخص ما، أخ أو أخت، أم أو أب، إنهم بشر. ملخص كتاب أدوات القواعد 12 الجديدة لإدارة موظفيك كما لو كانوا أشخاصا حقيقيين. تأليف رود فاغنر، بصوت زيد حداد. إن موظفيك ليسوا آلات أو مواد، بل هم بشر لديهم مشاعر وأحاسيس. لذا في حال أردت تطوير شركتك وزيادة أرباحك، ما عليك سوى زيادة إنتاجية موظفيك. كيف يتم ذلك؟ يتم من خلال زيادة حماسهم وحبهم للعمل، وبالتالي سيعملون أكثر ويبدعون أكثر، مما ينعكس إيجاباً على إنتاجيتهم. ولكن للأسف هذه الأيام ومع التطور التكنولوجي أصبحت جميع تعاملات القادة مع موظفيهم تتم إلكترونياً، فلا يوجد أي نوع من التواصل البشري المباشر، وهذا ما يسبب الإحباط للموظفين ويقلل من إنتاجيتهم في الشركة. لذا أجرينا بحثاً مع موظفي عدة شركات لنعرف الأشياء التي يحتاجونها لزيادة إنتاجيتهم، وتوصلنا إلى مجموعة من القواعد التي تعمل على تحسين تعاملك مع موظفيك لتصل شركتك لأعلى سلم النجاح. وضعنا هذه القواعد اعتماداً على النتائج التي حصلنا عليها، وهي ما سيساعدك على تحسين بيئة العمل في شركتك. فهيا بنا لنتعرف على هذه القواعد. الفصل الأول: أصبحت الشركات تتنافس فيما بينها لجذب الموظفين الأكفاء والاحتفاظ بهم. في أماكن العمل يوجد ما يسمى بالإنسان الاقتصادي، وهو ذلك الشخص الذي يعمل بجد فقط إذا تمت مراقبته عن كثب، وهو مستعد لفعل ما يريده الآخرون من أجل الحصول على قطعة نقدية واحدة، ويبقى في عمله ليس حبا فيه، بل هو من أجل الاستمرار بالحصول على تلك القطعة. هذه هي الطبيعة البشرية، وهذا ما يقوم به الموظفون. ولنتمكن من تغيير هذه الطبيعة والتحكم بها، لا بد من تغيير القواعد المعمول بها في بيئة العمل وتحسينها وتطويرها، فالقواعد القديمة لا تناسب الموظفين الآن. ظهرت الحاجة إلى تغيير القواعد بعد أن لاحظت الشركات ندرة الموظفين المثاليين، فأصبحت الشركات تتنافس فيما بينها لجذب أفضل الموظفين والاحتفاظ بهم ومساعدتهم على جذب المزيد من الموظفين الأكفياء. فقد بدأت الشركات تهتم باتباع قواعد جديدة تزيد من انتماء الموظف للشركة، وتزيد أيضاً من إنتاجيته وحماسته للعمل، وتحسن تعاونه مع المدراء التنفيذيين في الشركة. وقد لاحظ المدراء أن الشركات التي يشعر بها الموظفون بالسعادة والراحة يقومون بدعمها باستمرار ويساندونها في أوقات الشدة، ولا يتخلون عنها أبداً. فما هي هذه القواعد؟ وكيف يتم تطبيقها على أرض الواقع؟ الفصل الثاني: تفاعل المدير مع موظفيه يحسن العلاقة بينهم. من الأخطاء الشائعة التي يرتكبها الكثير من المدراء التنفيذيين هي جلوسهم في مكاتبهم وإصدار الأوامر وعدم التفاعل مع موظفيهم بشكل مباشر، فهم يعتبرون موظفيهم آلات إنتاجية هدفها جني الكثير من المال فقط، لذا لا توجد حاجة للتواصل معهم. فهذا الأمر يقلل من فهمهم لحاجات موظفيهم ويمنعهم من حل مشاكلهم بسرعة. لذا عليك أيها المدير ترك مكتبك والتفاعل مع موظفيك وسؤالهم عن أحوالهم واحتياجاتهم في أماكن العمل والتعرف عليهم وسماع آرائهم، فهذه الخطوة البسيطة كفيلة بتحسين نشاط موظفيك. لعل أحد أهم الأخطاء أيضاً وأخطرها على الشركة هو تسريح الموظفين دون إنذار مسبق، إما لتدني مستواهم أو لخفض التكاليف. هذه الخطة قد تكلف الشركة خسائر كبيرة لا يمكن إصلاحها مرة أخرى، لكن الشركة الناجحة والمدير العظيم لا يقومان بمثل هذه الإجراءات، فالأولى أن يتم تدريب الموظفين بشكل مستمر وتقديم النصح لهم ليحسنوا قدراتهم ويزيدوا من إنتاجيتهم. وفيما يتعلق بخفض التكاليف، تستطيع الشركة منح الموظفين عطلة إضافية وخصمها من الراتب وإبلاغهم بهذه الخطوة ليتعاونوا مع الشركة حتى تستعيد نشاطها وقوتها، وبذلك يشعر الموظف بأهميته ويقدم المساعدة من تلقاء نفسه. السؤال الآن: هل المال يؤثر على علاقة الموظفين بالشركة؟ اقتباس: نظراً لأن الناس يتبادلون بقوة ما يتلقونه، فإن الشركة تحصل على المشاركة التي تستحقها. نظراً لأن المشاركة ترتبط ارتباطاً وثيقاً بالنتائج، فإن الشركة تحصل أيضاً على الأداء الذي تستحقه. الفصل الثالث: الاهتمام بصحة الموظف يزيد من انتمائه وحبه للشركة. تتبع الأنظمة القديمة قاعدة عدم الإفصاح عن الأجور لبقية الموظفين،
فهم يعتبرونها أمرا سريا للغاية، ولكن سلبيات هذه القاعدة أكثر من إيجابياتها. ويقول أستاذ الأعمال في جامعة جنوب كاليفورنيا إدوارد إي لولر الثالث بأنه يجب على الشركات اتباع قاعدة الشفافية في الأجور لما لها من فوائد عظيمة. لذا على الشركات وضع سلم أجور ومكافآت عادل لموظفيها ونشره بينهم منعا لشعورهم بالظلم. ولا يقتصر اهتمام المدراء بموظفيهم على فكرة الشفافية في الأجور، بل ينبغي عليهم الاهتمام بصحة موظفيهم الجسدية والنفسية إذا أرادوا الاحتفاظ بهم وتحسين أعمالهم. فكثير من الشركات بدأت في عمل ما يسمى ببرامج الرعاية الصحية، والتي تهدف إلى متابعة صحة موظفيها من خلال إجراء الفحوصات الطبية اللازمة وإشراكهم ببرامج للحفاظ على الوزن المثالي خاصة لمن يعانون من السمنة. هذه الخطوة إيجابية ومهمة، ولكن بشرط الاستمرارية بتنفيذها وعدم التفكير المستمر بتكاليفها. من الرائع أن تقدم بعض الرفاهية والمتعة لموظفيك في مكان العمل، كأن توفر لهم آلة لصنع القهوة، أو تقدم لهم وجبات خفيفة مجانية، أو أن توفر لهم أماكن خاصة للراحة. قد يقول أحدكم: لماذا كل هذه التكاليف الزائدة؟ فهذا مكان للعمل وليس للاستجمام. هذا كلام صحيح، لكن هذه الأمور البسيطة تقلل الضغط على الموظفين وتمنحهم فرصة لشحن أنفسهم بطاقة إيجابية جديدة كفيلة بزيادة حماسهم للعمل طوال اليوم دون تذمر أو ملل وبكفاءة عالية. لدي سؤال مهم الآن: هل على القادة البوح بجميع المعلومات لموظفيهم؟ الفصل الرابع: إعلام الموظفين بكل ما يحدث في الشركة يحميها من الإشاعات والفضائح. في السابق كان القادة والمدراء التنفيذيون يخفون الكثير من المعلومات عن موظفيهم باعتبارها أمورا سرية للشركة، ولكن هذه القاعدة عاف عليها الزمن، وأصبح من الضروري وجود شفافية في نشر المعلومات لجميع الموظفين. هذه الخطوة تساعد في زيادة قوة الترابط بين الموظف والمدير والشركة، وتجعل الموظف يشعر بأنه شخص مهم ومن حقه معرفة ما يحدث داخل الشركة. وفي المقابل تحمي الشركة من الفضائح والدعاوى القضائية وتحميها من الإشاعات. إن حماية الشركة من المخاطر أمر مهم لبقائها، لكن العنصر الأساسي هو الموظف، فبدونه لن تستمر الشركة. لذا على القادة عدم التفكير في المال وزيادة الأرباح فقط، بل عليهم التركيز على جعل العمل ممتعاً وتوفير البيئة المناسبة للموظف والحفاظ على المعنى الذي وجده الموظف في مكان العمل. فكلما استمتع الموظف بعمله قل اهتمامه وتركيزه على المال، وسيبدأ بالتركيز على تحسين عمله واكتشاف الأخطاء وتصحيحها بشكل تلقائي. بصفتك مديراً، تأكد بأن من واجبك حماية موظفيك لضمان بقاء شركتك. فهناك من يتبع القاعدة القديمة التي تقول بأن على المدير الاهتمام بمستقبل الشركة فقط، وهذا يعني عدم الاهتمام بمستقبل الموظفين. هذا الأمر جعل الكثيرين يفقدون معنى الأمان الوظيفي، وبالتالي فقدان الثقة بالشركة، الأمر الذي يسبب قلة إنتاجيتهم. لذا فالقاعدة الجديدة تخبرك بأنه من الضروري الاهتمام بمستقبل كل من الشركة والموظف لتضمن بقاء موظفك وعدم انتقال خبراته لأحد منافسيك. لكن كيف أجعل الموظفين لدي يفتخرون بإنجازاتهم؟ اقتباس: من أفضل الأشياء التي يمكنك فعلها لشركتك إسعاد موظفيك. الفصل الخامس: تقديم الدعم للموظف يساعده على تطوير مهاراته. نحن كبشر نحتاج إلى سماع بعض المديح والشكر على كل ما نقوم به، وهذا الأمر هو ما يحتاجه كل موظف. لذا عليك أيها المدير تعزيز موظفيك باستمرار ومدحهم على إنجازاتهم، وقدر كل ما يفعلونه لشركتك، ولا تركز دائما على الأخطاء وتحاول تصحيحها. فتقديرك لموظفيك يجعلهم يسعون باستمرار إلى تطوير أنفسهم وتصحيح أخطائهم دون أن تطلب ذلك منهم. فركز جيدا على هذه القاعدة: لا ينبغي التركيز على موظف واحد وترك البقية. فمهمتك كمدير توحيد الجميع معا، وزيادة التعاون فيما بينهم، وزيادة التعاون بينك وبينهم أيضا. فنجاح الشركة لن يأتي من شخص واحد، بل هو نتاج تضافر جهود الجميع من مختلف المستويات والمناصب. واعلم بأنك كمدير لا يعني بأنه يمنع على الموظفين تسلم القيادة وتقديم النصائح لك، أو حتى تعليمك بعض الأمور. فسماحك لموظفيك بإبداء آرائهم ومساعدتك على القيادة سيزيد من ولائهم لك وللشركة، وسيزيد من شعورهم بتحمل مسؤولية الحفاظ على الشركة من أي أخطار قد تهددها. وفي المقابل
لا يلغي ذلك دورك كمدير. إن تطبيقك لكل القواعد التي أخبرتك بها ينقلك إلى القواعد الأخيرة، والتي تقول بأن كثرة الإنجازات التي يقوم بها موظفوك على مختلف المستويات، وتقديمك الدعم لهم ومساعدتهم وقت الحاجة، وتوفير كل ما يحتاجون إليه، سيساهم في حمايتك وحماية شركتك من الفشل وتقوية بنيانها. وستتفاجأ حينها من قدرات موظفيك والطاقات المخزنة في داخلهم، ومقدار حبهم وتفاعلهم مع بعضهم أثناء العمل. فقرة بارزة من الكتاب. لن يتحسن الأداء حتى يدرك القادة لماذا جعلوا شركاتهم أماكن رائعة للعمل هو عمل جيد، أو على الأقل التوقف عن القيام بأشياء غير لطيفة للغاية. لن تتناسب الشركات مع إمكاناتها حتى يصبح قادتها أكثر شفافية مما كانوا عليه في الماضي، ويتوقفون عن القضاء على المعنى في عمل موظفيهم، ويخططون لمستقبل موظفيهم بقدر ما يفعلون لشركاتهم. الخاتمة. يشكك الموظفون دائما بفكرة اهتمام مديرهم بهم كبشر وليس كآلات لجني المال. لعل مهمة إقناعهم بصحة هذه الفكرة يعد أمرا صعبا، لكن عندما يقوم المدير بتطبيق قواعد التعامل الصحيح مع موظفيه، وتقديم الدعم لهم باستمرار، وتقدير كل إنجازاتهم مهما كانت صغيرة، وحثهم على إبداء آرائهم ومنحهم زمام القيادة معه، سيتأكدون بأنه يعتبرهم بشرا وليسوا آلات إنتاجية فقط. فزيادة المشاركة بين المدير والموظفين هي الطريقة الصحيحة لحماية الشركة من الفشل.